وصباح الخير، طق طق داك الشيء. ويلي المهم البارح جيت من الجولف وانا نطيح النكاو. عرفتي، كليت هذيك الدلاحه اللي جاب لي مبيضه، ما خليت فيها شويه، وكليت الطوست معاه ودرت فيه العسل اختي ودرت الفرماج، حيت هو اللي كان الفرماج. شتي هكاك باش كيخرج عليا بنادم. وكليت داك الشيء وانا ندير وانا نطيح، نعست، ما فقت لي ما حتى 10. تندير وتنقول غنوض نتعبر، نلقى voilà اختي، يا اختي. وقبل ما نمشي للجولف جوج بيضات وكليت داك الخبز. انا اختي راه اللي رقاوي راه رقاوي. المهم دابا انا غادية باش نشري موبيدامون الحوت باش اختي نديرو ليه طال عمره. دابا الكساوي جاو، ما كاين لا طال عمره ولا طال. انا ندير ديك الحوت طرن طرن، نحطو ليه كيما جا. oui دابا لا اخاف، لا اختي، هكا نخرج عينيا كي جاك الحوت، ما نخافوش. صافي نقلب على جد عمو البشر. ويلي درت ليه روز الدجاج، خسرت 40 اورو، غالي هنايا. المهم ما قالت اختي طيبي، ما قال، عرفتي تنبقى واحد le stress باش يجي، تنولي كلي تنترعد، فهمتي؟ هاد الايامات كلها وانا هي طالعه مرا تنحضر ليه في الاكلات وداك الشيء، تيعجبو الحال. دابا ما فيها باس، انا راه مريضه، انا راه والله. صافي اختي وقت معطلة مع 10 وانا لابسه صنداره، باش مشيت لعند مول الحوت خاصني نتمشى نتمشى وال parking، وانا ندير طرن ويبان ليا الاخر طرن وانا نمشي خديت من عنده. دابا صافي، دابا غادي اختي نروحو الاستراحه. باقي ليا شريت البارح الفرماج وشريت دوك الوريدات وداك الشيء. دابا بقى ليا غنمشي ناخذ ال glace وغنديرو في ال congélateur، وغدا الحفله. وانا غنلبس مني من اختي من المعزومين، ما سوقيش. ما انا اختي انا واش انا سوقي؟ ما سوقيش. حتى انايا نقاد وداك الشيء وندير بحال هكا. عيطت على ال coach ديالي، عيطت على المدرب، عيطت على هاد السيدة اللي معنا دابا في الدار. ايوا صافي، هو داك اختي العاقيسه والعقاص. انا السلام عليكم. ما اختي ما تحشيو لي الهضرة، ما نحشي لكم، حيت هما راه هكاك دايرين. راه شي بعد دابا شي 3 سنين انا ما عرفتش حنا مخاصمين معاهم. غيجيو وغيبقاو تي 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 وغادي يخشيو لي الهضره. هما هكاك دايرين، تيبغيو داك الشيء، تيبقاو فهمتي، يبقاو يجمعوا ليك وخاصهم اختي يزلقوا ليك. انا غنمشي مع المدرب ومع السيدة ونجلسوا داك الشيء، انا نوض ناكل ونشطح شوية وصافي. ما اختي ما بقيتش قادرة على المشاكل والله. دابا انايا هذاك اللي جاب mon évidemment اللي غيطيب لينا، داك traiteur، قال لي هو تيدير l'apéritif، تيدير كلشي. انا هي شنو خفت؟ خفت غير يحطوا داكشي، حيت هما راه عرفتي واحد راه عرفتي شنو راه داكشي راه لا. قال لي راه غادي نجيب شي حاجة نحطها في l'apéritif، بان غيجيب شي زويتينات وداكشي. انا ما سوقيش، بغيت نمشي نوض ونوض ونشمر، ولكن اختي انا نخسر فلوسي على والو، ما سوقيش. واخا ما بيضا ما عطينا كارت ديالو، قال لي ديري اللي عجبك، ما دايراش. شريت الفرماج فلوسي ولا كارت ديالو، غنمشي نشري بها ال glace صافي. وغادي ندير انا ما تيعجبنيش ندخل السبوقات. راه دابس مع خوه على قبل الورد. مشيت انايا 5000 درهم مشيت نشري داك الشيء باش جيت نغرسهم، ويقول لي ماشي هكاك، بقى تيغوت. عرفتي كيفاش دار ليا؟ بقى تيغوت بحال وانت سوقك اخويا. ويلي عرفتي شي ساعة هو تيغوت، انا تنغرس هو ومشيت شريت 10 ديال الخناشي ديال التراب، قلت ليه جيبهم ليا باش تعرفي هو مكلخ ما عارفش. وداك الشيء ديالو انت شحال من عام هذا، علاش انايا تدرت وداك الشيء وريتكم. بقى تيغوت وبعد مشيت للصبرين وانا نبلوكي، بلوكيتو من هنايا وبلوكيتو من الواتساب، ما بقاش نهضر معاه. عرفتي خلاني كلشي تنترعد. وانا مثلا المشكلة ديالي انا ما نقدرش نجاوب الناس هكا، ما نقدرش نجاوبو، فهمتي؟ نقدر نجاوب دابا في ستوريات جد امون نشبع فيه سبان ونبقى نعاود التكرار تنسى، ولكن باش انا نوض ونغوت على واحد بهذيك الطريقة وانت مخك ما عارفش، هو براسو ما عارفش. قلت له واش دابا انت الكلب ديالك واش تضل تتعاودي على الكلب ديالك؟ درتي ليه درتي ليه درتي ليه. واش انا عمري تقابحت معاك؟ قلت لك شي حاجه؟ قلت لك خليني. قال لك لا غير تيغوت عليا وانا نبلوكي الدم، بلوكيتو من هنا ومن هنا، وما بقاش نهضر معاه نهائيا. انا صافي اختي مرضوني. Là-bas au fond. البنات سمعوا اختي، دابا الطبلة كانت هنايا، هذا راه مكلخ الزينه، قال لك حطيها هنايا. شوفوا الطوابل فين غيديرهم، شوفوا العار هذاك الشيء ديال هذيك سميتو. قلت ليه اخويا، قال لك غيدير جوج طوابل هنايا وطبله هنا وطبله هنايا. وهذوك اللي غادي يجيو يغنيو وهنايا مول الماكلة ولا يجيو يغنيو هنايا باش نبقاو حنا كاملين مجموعين. اويلي قلت لي الزمر راه غنبدا نضرب. قلت لي غير خلي لي انا غنقاد هادشي، سير بحالك. هذاك عرفتي تيضحك. دابا اختي حنا عندنا الجرده كبيره. دابا واحد صاحبو، مشينا عند واحد صاحبو الطبيب باش التقاعد شحال هادي، دابا شي 5 سنين. وديك صاحبو عنده واحد الفيلا صغيرة في العروبيه، واحد la piscine صغيور. حنا باش دخلوا الناس بقينا جالسين حدا الدار واحد شويه، وحنا نمشيو للاخر ديال الدار فيه الجرده، واحد ثلاثة الشجرات، وهو تحت دوك الشجرات دار الطوابل ومو عجبو. ودرنا تا هو غير البايله، ما كاين لا مغنيين لا والو، درنا البايله صافي ومشينا، وبقاو الناس يهضروا وداكشي وتحت الظل. دابا هو غادي يجي ياكا حدا الكوزينة وحدا الدار وديك الجرده. علاش عندنا الجرده من هنا ومن ليه ومن هنايا كل الدار، هو غيجي يسرح ليهم يغسل هاد البشر. قلت لي اخويا دير داكشي راسك. دابا هو غادي يمشي وغادي نوض نستف داكشي، الا ما عجبوش يبدلو. انا عصاب اختي باش مشيت تنقول ليه سير معاه، كيقول لك نوضي قول لي شنو غندير. باش كنقول ليه يقول لك. دابا اختي باش بغا يحمقني، انا تنقول شي حاجة تنقول لي صافي دير داكشي اللي عجبك، تيقول لك نوضي شوفي اشنو غندير شنو غندير. تنقول لي صافي داكشي، عاوتاني تيبدل، تيقول لي شنو كيفاش. كنقول لي انا الراي ديالي هو نديرو هكا ونديرو هكا. دابا اختي انا بغيت نسخف حق الله. عرفتي شنو بغيت ندير؟ عرفتي بغيت نمشي للبحر ونبقى نعوم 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 نعوم، ونقطع نقطع من شي بلاد حتى شي بلاد، وديك ونلقى باش نوصل نلقى الناس تيصفقوا ليا وحق الله، ولقى راسي سخفت ورقي وبقاو داك الشيء وعضلات وداك الشيء، وانايا تيصفقوا ليا وجيبوا ليا وداك الشيء عبيدات الرمى وداك الشيء وداك. المهم شطحت وركزت وداك الشيء وتحيرت واش درت باش نركز باش نشوف واش غنديرو. دابا غنمشي نشري la glace، غنخشي في ال congélateur. بزاف الناس ما عارفيناش فين كاينين. غادي قلت انا غادي ندير شي، غنمشي نشري شي رايه نوقف بها العلام، ندير شي panneau ولا شي حاجة باش الناس يعرفوا فين ساكنين ياكو. قلت غادي نمشي نشوف شي وحده دير ليا شي ثلاثة ديال البلاطويات ديال les salés باش نحطوهم، نمشي نتحشموا بعدا، راه طقطق وداك الشيء. ايوا شنو باقي خاص؟ شري شي طباخات وشي نفاخات حتى هما نديروهم في la piscine وطقطق وداك الشيء، فهمتوني؟ غنمشي دابا نشوف. ايوا اختي شوفوا معايا، نمشي نسى شي حاجه. والخبز، الخبز حتى هو غنمشي داك الشيء، فهمتوني؟ طقطق وداك الشيء. ودابا اختي خيطه دوش وداك الشيء. دابا انا en forme، غنمشي غندير طرر. البنات شوفوا شنو خديت. مشيت خديت هاد الورقة كبيرة تا الدار، لحقاش عندنا واحد ال vase في الدخلة ديال الدار، غنديرو وغندير عليه سكوتش وغنكتب طق طق وداك الشيء بهذا باش الناس يعرفوا حنا فين. مخططات شنو؟ انا الذكاء الخارق، العقل المدبر، ياكم. يلاه سير اختي، غنمشي دابا غنشوف شنو غناخذ. المهم البنات خديت هاد les lampes غنديرهم في وسط الطبلة. النابات، خديت النابات وكل شيء. خديت هادو خمسة تيشعلوا في الطاقة الشمسيه. المهم حطهم هنا باش يتقابلوا مع الشمس اليوم، وغدا مع الصباح غنحطهم في الشمس. وخديت هادو ديال الطايات، خديت وحده في ال rose وحده في الكحل، الرجال والعيالات، كنفكر في كلشي. وخديت هادو باش نغرسهم في الجرده. هانتوما هادو حتى هما غنغرسهم في الجرده، تيعطيو الضو. خديت 7 في 7 14، غنديرهم باش يعطي داك الديكور. دابا كل واحد التفكير ديالو. انا تيعجبني داك التاويل. الماكلة لا صدقات طن بعدا طن فرماج. دابا باقي ال dessert، غنمشي غن commander. غنوريكم شنو خديت. خديت هادو، خديت جوج هادو باش ندير هادوك النويات في الشجر. انا ما سوقش، انا غندير داك الشيء. انا هادشي هو اللي تيفرحني. حفلة تديريها كيف ما صدقاك. انا بغيت ندير هادو وبغيت ندير الضواوات مشعلين. عرفتي ما كاينش انا حلوة la crème ديك مقبقبه pièce montée، هادوك نبدا نقطع بحال هكا. بغيت هذيك الفرحه، حيت الحفلة دايرة انا جيتي صافي تتقبلي داك الشيء. سيري تعاود، راه كلشي تيعاود. بحال حنا في العراسات، واخا ما عرفتي ديري لهم ايوا الدجاج. ايوا دايرة داك الحامضه، دايرة فيها هذيك سميتها الحارة في هذيك السودانيه. ايوا ويلي ويلي، كلشي تيدوي. اللهم ندير داك الشيء انايا نونويات اللي حيدوا لي بعدا الحوايج. وخديت هذا سكوتش باش نلصق هذيك الورقة اللي خديت مكتوب عليها طق طق وداك الشيء غنلصقها. المهم انا تنفكر في كلشي. ودابا حنا في المغرب كلشي تيعيبو، ها الدجاج، ها الدقيقيه، ها هي العروسة دايرة تيما مقبقبه ودايره ديك الحالة في راسها، ما شكون اللي صايبات ليها، ما شكون الكوافوره. تيدوزو الماكله، ويلي شوفي ديك السفه وداك الدجاج وداير غا جوج فرارج، ويلي يا اختي الدغميره ماش كان داير. هو انا براسي ونعيب راسي التعياب. انا يا عرفتي لا عرضتو عليا شي عرس، انا ما عمري في حياتي مشيت شي عرس، ما عمري ما تعرضت. ويلي نشوهكم وداك الشيء بالكاميرا، نشوهكم ونطلطلكم ونطلطل، راه كلشي تيعيب. المهم اختي la glace غنشريها غنخليه حتى الاخر. انا كون عطاني ال feu vert كون راني كون غنعيط ديروا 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 ديروا، هادشي ما عجبنيش وتنشيكي. دابا راه تنديرو اختي on fait avec، تنبقاو نديرو داكشي. مشينا الاكسيو خدينا هادشي راه خسرنا فيه 80 اورو، عاد داكشي خسرت البارح انايا من مالي اختي الخاص. دابا انا علاش غادي هنايا؟ غنشوفوا وحدين اللي بغاو يديروا. حنا المغاربة تنعطيو التعياف في العراسات تنزي، ولكن غا تينوضوا هذوك الجوق والشطيح صافي ما تنبقاوش نعيبو، تنولي صافي. اما هادو اللي فرنسا عاد الكنس هم كان زين، راه ماشي شطحو ماشي يا اختي. دابا راه حنا راه انا قلت لهم évidemment جيب هذاك سميتو فلامينغو، عندي الكسوة ونشطح وداك كون شتو انا كي تندير الشطيح وداك الشيء اختي. ودابا راه يبقاو كنزين ما تيشطحو ما والو. ماشي حنا المغاربة نعيبو نعيبو ونوضو نقولوا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، استغفر الله، ونوض اختي اللي كيتيمم ينوض يتيمم، ولا نوض اختي، ايوا نوض اختي نتوضا ونستغفر الله. راه تيبقاو يدويو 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 فيك، وفي الاخر العيالات تقول لك ايوا استغفر الله، الله يسمح لينا. هادو راه ما تيقولوش الله يسمح لينا. المهم انتم خديت la glace، غنمشي دابا مباشرة الى المنزل وغندير هادشي في congélateur عاد نخرج. دابا ال glace خديتو من فلوسي، هذاك الشيء اللي خديت قبيلة هذوك التويشيات خديتهم la carte ديال mon évidemment. وانا عزيز عليا خصني نخسر هذيك القص الماكلة للناس باش تبرك لهم في الركابي، وحق العلي العظيم عزيز عليا داكشي الماكله. انا ما مفكرناش بانها تركب لهم في الركابي، ولكن انا تيعجبني اختي ندير الحسنات، واخا اختي مع الكفار كفر بالله. المهم تيعجبني ندير شي حاجه، تيعجبني داكشي، فهمتي اختي؟ الحسنات راه تيرجعوا اختي بالحسنات. المهم انا خديت la glace ودابا غادي نمشي نحطو وغنمشي عند واحد السيدة مسكينه عندها واحد الدار مخرجه منها واحد المخبازه في واحد الدوار حدانا، غنمشي غنقول لها واش ديري ليا les salés وداك الشيء، هذوك les petits fours وداك التخربيق، فهمتوا؟ يلا سيروا. حليل اللي شوفوا يا حليل اللي عرفتي، غير دخلت للدار وهما يشعلوا زويونين ياكو الظلام. باش نوريهم لكم في شي بلاصة تاع الظلام. شوفوا في الطبلة غيجيو، ويلي ويلي يا اختي، والله تذكيه انا والله تا العبقرية تتكلم. ويلي ويلي اختي، غنطفيهم باش ما يديروش. عرفتي البنات، جاتني واحد الخدمة بالاموال الطائلة في ميريكان، يلا صيفطوا لي دابا وانا صيفط mon évidemment ما رايو. شوفي يا اختي طق طق وداك الشيء. دابا المهم الا ما خلانيش غادي يعطيني الاموال الطائلة. يا ربي ماشي يا ربي غنخرج عينيا هكا، حيت جوج مرات وما تيصيفطوا ليا وحدين اخرين وما بغاش، ولكن عطاني اموال طائلة هي بلا direct، ماشي شي اموال طائلة ولكن المهم وطقطق وداك الشيء. ولكن دابا غنخرج عينيا حيت الشركة كبيرة والاموال الطائلة وداك الشيء اختي ديال اختي المجوهرات الفاخره. انا هذاك الشيء هكا صيفطوا لي دابا غنخليه تيجي نقول له انت يا خويا ما كرهناش وداك الشيء، هو ما يبغيش ولكن اختي ما ربانا. المهم دابا انا غادي عندك السيدة اللي قلت لكم اللي مخرجه من دارها واحد المخبازه، غنمشي غنقول لها طق طق وداك الشيء بالقاحه حيت ما يسحلش واحد المراة كبيرة ولكن عزيزه عليا، غنمشي مسكينه واعرة حربيه، غنمشي نقول لها شنو شنو شنو، ندوز عندها la commande لقيتها حاله. انا غنقول لكم دابا انا قربت لها فواحد الضوء حدانا. اللي كنت فيه الصباح. هذيك مرا كبيرة خدامه غير بوحديتها، تدير الخبز، ديما تمشي نخدم عندها. المهم la glace راه خليته في المجمد، ودابا اختي غاديه. صافي، هادشي اللي بقى ياكم يا اختي. داكشي الطباخات غنفخهم، غندير داكشي اختي ديال عيد ميلاد، نخلط كلشي، ندير عيد ميلاد وندير العرس وندير كلشي والاحتفال وكلشي اختي. والدبلوم حكا، وي عرفتي انا الدبلوم ما احتفلتش به. المهم مشيت عندها، قالت لي خاصك 48 ساعه، بحال ما عرفتش تسمع ليا. وانت تطيبي كتفيقوا مع 6 الصباح، تطيبي باش تحلي مع 10، غدوزي داك ال commande وغنخلصك دابا. صافي اختي، الاعصاب، تعصبت، ما سوقيش ياك. انا يا اختي تنبقى انا راه شي نهار نجيبها في راسي، تندخل اختي شي شبوقات، يا ربي تسمح لي. الله، دخلنا، قالت لك وحده: اللهم ارنا الحق حقا، ودايره لابسه واحد الجلابه ودايره بحال هكا ودايره les mèches، وتدخلي ال profil ديالها تلقاي عندها غير الرجاله الشيوخ، الراجل اللي تيقولوا الادعيه، ما حطاش النساء، حاطه غير الرجال. شوفوا يا اختي الباترونات وداك الشيء، وما دايراش حي دايرة les mèches. هذا راه واحد الباغية ما قال الله منين جيتي. ارينا الحق حقا والباطل باطلا، وكاتباها وديري لها copier coller وملصقه عليا انايا. انا تنشطح، واش دخلت تقودي عندي تشوفي انا تنشطح؟ على انت ما عارفانيش نشطح من زمان، وزعما باش دير بها المفتي، ما ربنا يكون شي واحد تيدور من دوك الصالحين يتبالى بها، يقول لها اياه اختاه وتهضر معاه في الخاص. بلا وحده تا هي من دوك الصريحات قالت لها اللهم امين. ناضت وحده تا هي قالت لها واختي ما بقى ما يعجب. شوف اختي تيديروا فيهم مفتي، دابا راه السم والحسد البقله يا مقلقله ما عند دير ما تتعرفيش تطحي بعدا انت نهائي، ما تعرفي حتى او شوفي جد امك وموتي جد امك بس ما كانش طيح. بلاتي، انا دابا غنوض ندوش وغنطلق لكم الشعر وغنجلس نتحير. ايوا ما تتفقد. شوفي اختي الباطل الباطل، يعني بغاو يطيحوا عليا باطل. ويا اختي وهاد الفقصه اللي فيا، وهاد مولات اختي مولات الكرواسره بغات دير لي la commande ونخرج دير امك العبار هي الباترونات. راه سيري اختي سيري، اش دخلتي ديروا انستغرام؟ انستغرام راه حرام، واش ما عارفينهاش والقحاب. شوفي غنضرب الدلاح والخبز. وشوفي اختي، واش عمركم شفتوا شي وحده؟ والله اختي لا شتا، دخلت عندها باش نبلوكيها وانا نشوف دايرة غير الشيوخ صحاب الدين صحاب الحياه، غير السواعده، ما دايرة حتى مغربي، ودايره هي les mèches وتطاقيهم. ودخلت ستوري ديالها لقيتها هي ستوريات اللي تيديروهم مكرونه نهار تديريهم، ما دايرة حتى شي من اصحاب الدين. هذوك الاخوانيين المغاربة ما دايرين منهم حتى واحد. هذوك الشيوخ هي ما عندهاش المغاربه، والله ما نكذب عليك اختي. هذا ماشي القحوب. وجيتي تقول لي باش تلبط، نشوف شي واحد تما عندي هذيك سميتو التعاريق. وشوف اختي، شوف خبركم ما واكله والو النهار كامل. وشوف اختي سعودي تعطي الحديث في مكة غاينوض غيتزوج بيك. راه هادوك راه زوانين، راه غيدا شي وحده بومبا قرطاسه، ماشي تتشطح، ماشي تتلوز، تطلع فوق السقف وتتم. هو هذا سراش غيدك انت قوي، جالسة تطاقيهم وباغا اختي المنقيد دير اللحية، هادي راه مريضه هادي. تمشي دير وديك les mèches غير كلها ميشه يا ميشه، ولابسه زعما الجلابه استاتيرو وهكا اختي مستطيله. قالت لك اختي وي هذا انت راه مريضه في مخك. هذاك الشيخ راه غيشوفني تنشطح يقول لي تعالي يا اختي باش ينقذني، ماشي يقود بك انت دابا شيخ، ماشي يقود بك. ها سير اختي حيدي داكشي الشيوخ وداك الشيء، غا حيدي وشوف باش تقودي في حياتك تنقدي. بغيت دير امك انا الغرق. دابا هادي من دوك الباترون كسولات عند راسها. دابا راه تتبقى طاقي داكشي ديال الدين وداكشي زعما، او غير الرجال. شوفي اختي، غير الرجال تطاقيهم، غير السواعده زعما. راه غادي راه هي باغا، فهمتي، داخلهم سواعده ولا ماشي سواعده en général. بلا ما تدخلي ديك الدخلة ديال الدين وديال داك الشيء واختي واخواتي وداك الشيء. كاينين هذوك البنات المتحجبات، الله يعمرها دار، بنات دارهم. ما داوياش عليكم اختي، انا تندوي على هاد الباترونه وجاية كتبان ليا زعما قوى المانيا، زعما بغات دير اختي القيامه، بغات اختي تقاوم ليا القيامة انا بالتعاريق وداك الشيء. بلاتي، علاش الدم؟ غيحمقوني.